أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا في النشرة الجوية. كما كان متوقعا فقد عرفت بلادنا تساقطات مطرية، حيث سجل خلال 24 ساعة الماضية بتفرنت 71 ملم، تازة 55 ملم، تونات 45 ملم، طنجة 24 ملم، الفنيدق 20 ملم، طنجة الميناء 18 ملم، شفشاون 16 ملم، المضيق 11 ملم، مارتيل والعرائش 9 ملم، وزان وتطوان 8 ملم، 3 ملم بالسعيدية والنواصر، مليمترين بتيزنيت وإفران، بالمحمدية كذلك مليمترين، وكذلك بمدينة سطات، ومليمتر واحد بكل من الرباط، سديفني، أسفي، خريبكا والجديدة. وتتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة إنذارية خاصة من المستوى البرتقالي نزول تساقطات مطرية ستتراوح ما بين 40 و 60 ملم بالعرائش، الحسيمة، تونات، تازة وشفشاون، وما بين 20 و 40 ملم بمولى يعقوب وزان وتطوان. هذا مع هبوب رياح قوية ستتراوح سرعتها ما بين 75 و 90 كم في الساعة بميدلت، توريرت، وجدة، الناظور، جرادة، بركان، دريوش، المضيق، الفنيدق، تطوان، الفحص، أنجرة، شفشاون، تازة، قرسيف، الحسيمة، بولمان، فيقيق، تنغير وورزازات. وفي تحليل صورة الساطل نلاحظ أن الطقس غائم بمنطقة الريف بالشمال الغربي للبلاد، وكذلك بمرتفعات الأطلس وبشمال الأقاليم الجنوبية. غدا بحول الله بالمنطقة الشمالية يتوقع أن تكون السماء غائمة ستعطي تساقطات مطرية بمرتفعات الأطلس بمنطقة السيس وكذلك بالريف، مع الطقس نسبيا غائم سيعطي زخات مطرية متفرقة بالسهول الأطلسية الشمالية المتواجدة تحديدا شمال مدينة الجديدة بمنطقة البوغاز، اللوكوس، وكذلك بالغرب. درجات الحرارة الدنيا ستتراوح ما بين 3 درجات ببولمان، درجتين بمدينة إفران، 11 درجة بكل من وجدة، تازة، فاس، وكذلك بمكناس، و12 درجة بمدينة الرباط. ودرجة حرارة النهار ستعادل 14 درجة بوجدة، 17 درجة بكل من الناظور وكذلك بالسعيدية، 16 درجة بالحسيمة وبمدينة طنجة، 17 درجة بالعرائش، و18 درجة بكل من الرباط، الدار البيضاء والجديدة. بالمنطقة الوسطى للبلاد يتوقع تكون سحب منخفضة كثيفة مصحوبة بكتل من الضباب بالسهول الأطلسية الوسطى. بباقي المناطق الأخرى سماء قليلة سحب إلى نسبيا غائمة. درجات حرارة الليل ستعادل 11 درجة بالرشيدية، 12 درجة بأرفود، وكذلك ببني ملال، و14 درجة بمدينة مراكش. ودرجات الحرارة العليا ستعادل 22 درجة بالرشيدية، 23 درجة بورزازات، 19 درجة بترودانت، 21 درجة بمدينة أكادير. بشمال الأقاليم الجنوبية يتوقع بإذن الله تكون سحب منخفضة كثيفة مصحوبة بكتل من الضباب بالشمال الغربي، وبباقي المناطق الأخرى سماء قليلة سحب إلى نسبيا غائمة. درجات الحرارة ستعادل 12 درجة بالزاك، 15 درجة بالسمرة، 14 درجة ببكرة، و11 درجة بقلتة زمور. ودرجات الحرارة العليا ستعادل 26 درجة بالزاك، 19 درجة بطنطا، 23 درجة بالسمرة، 26 درجة ببكرة، و27 درجة بقلتة زمور. في اتجاهنا لأقصى الأقاليم الجنوبية للبلاد يتوقع أن تكون السماء قليلة سحب إلى صافية بأغلب المناطق، ودرجات الحرارة ستتأرجح ما بين 11 درجة ببيرنزران، 16 درجة بمدينة الدخلة، 14 درجة بالكبيرة، و12 درجة بأوسرد. ودرجات الحرارة العليا ستعادل 29 درجة بكل من بيرنزران وكذلك بأوسرد، 25 درجة بالكبيرة، و20 درجة بمدينة الدخلة. حالة البحر سيكون البحر بالواجهة المتوسطية هائج بعلو 4 أمتار و50 سنتيمتر. بالبوغاز سيكون البحر هائج إلى قوي الهيجان بعلو سيصل إلى 3 أمتار. ما بين أصيلة وسيديفني بحر قوي الهيجان إلى جد قوي الهيجان بعلو سيصل إلى 5 أمتار. وبباقي السواحل سيكون البحر هائج إلى قوي الهيجان بعلو سيصل إلى 4 أمتار. المد بمدينة الرباط سيكون في تمام الساعة 2 صباحا و8 دقائق، وفي تمام الساعة 2 عشية و36 دقيقة.
والجزر سيكون في تمام الساعة 8 صباحا و28 دقيقة، وفي تمام الساعة 8 ليلا و40 دقيقة. شروق الشمس بمدينة الرباط في تمام الساعة 8 و26 دقيقة، والغروب في تمام الساعة 6 و57 دقيقة. بالنسبة لتوقعات الأيام القادمة، يتوقع بحول الله يوم الأحد تكون سحب منخفضة كثيفة بالسهول الأطلسية الوسطى وكذلك بالشمال الغربي للأقاليم الجنوبية، هذا مع سماء نسبيا غائمة ستعطي تساقطات ضعيفة بأقصى الشمال الغربي للبلاد، وباقي المناطق الأخرى سماء قليلة السحب إلى صافية. يومي الاثنين والثلاثاء طقس دائما بارد بمرتفعات الأطلس وكذلك بمنطقة الريف، مع طقس غائم بمنطقة طنجة بالمناطق الوسطى الأطلس وكذلك بالشمال الشرقي، ونزول تساقطات ثلجية بمرتفعات الأطلس وكذلك بمرتفعات الريف. بخصوص أيام الأربعاء الخميس والجمعة، يتوقع بحول الله نزول زخات مطرية بالنصف الشمالي للبلاد مع تساقطات ثلجية دائما بمرتفعات الأطلس، وباقي المناطق الأخرى ستكون سماء قليلة السحب إلى نسبيا غائمة.